شايف انت زي القمر ازاي؟ مليون في المية وانت بتتفرج عليا دلوقتي انت معاك موبايل فيه كاميرا، وغالبا الكاميرا دي صورت مئات ان ما كانش الاف من الصور، في منها اللي له لازمه وفي منها اللي ملوش لازمه زي اللي انا صورتها دلوقتي كده. لا الحقيقه دي ليها لازمه وهخليها عندي، لكن اللي عايز اوصله لك ان فكره الصور السريعه الديجيتال اللي على موبايلك بقت بتتاخد كتير جدا جدا ومن غير ما تكون ليها يعني قيمه وفاليو كده بالنسبه لك. ففي واقع الامر الاف الصور اللي عندك على الموبايل هتلاقي يفرق لك فعلا منهم مش اكتر يعني من 100 200 صوره بالكتير قوي، وكل الباقي هتلاقيه بقى يا اما صور متكرره يا اما صور بقى للجراج اللي انت راكن فيه في المول عشان تفتكر مكان العربيه، وغيرهم من الصور الكتير قوي اللي ملهاش لازمه. وبكده تقدر تقول ان القيمه بتاعه الكاميرا او الصور اللي انت بتصورها ما بقتش كلها لحظات يعني وذكريات انت حابب انك تحتفظ بيها. وهنا جات لك شركه قالت لك لا بقى استنى، خلي بالك التصوير ده اساسا زمان جدا كان حاجه مهمه جدا، وكل صوره فعلا بيكون ليها لازمه وبتمثل لحظه حلوه او ذكرى تحب تحتفظ بيها على طول. والشركه دي الحقيقه هي شركه بولارويد اللي بتعمل كاميرات لغايه النهارده اللي هي انستنت كده او بتطبع الصوره على طول كده بعد ما بتصور الصوره وتحتفظ بيها. والموضوع الحقيقه له ميزات كتير بس له عيوب قد تكون اكتر. خليك معايا كده في الفيديو، احنا بنتكلم عن كونسبت الكاميرات البولارويد، واخدك لفه كده في واحده من احدث الكاميرات اللي بيعملوها ونشوف ازاي ربطوا يعني الماضي بالمستقبل، وهل الموضوع فعلا يستاهل انك تجربه ولا اي كلام. يلا بينا. صباح الخير ومساء الفل على الكل، انا اندرو وديد، وشركة بولارويد من الشركات اللي بتعمل كاميرات من زمان جدا جدا. يمكن كاميرات بولارويد كانت في الشارع مع الناس من اكتر من 45 سنة، وقتها دي كانت حاجة يعني معقدة جدا وتكنولوجيا خزعبلية قوي ان انت تبقى معاك كاميرا وبتصور صورة ويطلع منها ورقة وبعد شوية تشوف الصورة دي واضحة. ودي كانت يعني تكنولوجيا كأني جاي النهارده بقول لك انا هصورك بعيني. بس مش محتاج افكرك ان قبل ما نخش في تفاصيل الفيديو ده تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش، وتدوس على زرار الجرس عشان تشوف الفيديوهات الجديدة اول ما بتنزل على طول. بولارويد الحقيقة بتعمل موديلات كتير قوي من الكاميرات الانستنت بتاعتها اللي بتطبع الصور على طول، زي مثلا الكاميرا اللي انت شايفها معايا دي اللي اسمها انستاكس ميني 8. الحقيقه دي كاميرا تعتبر البيسك يعني او اول الخط كده خالص في كاميرات بولارويد. فزي ما انت شايف لونها اصفر كناري كده، والحقيقه بيجي منها الوان كتير قوي كمان زي ما انت عايز، وما فيهاش ولا شاشه ولا يعني زراير كتير ولا اي حاجه. كل الموضوع ان انت عشان تفتحها بتدوس على الزرار ده فهتلاقي العدسه فتحت كده معاك، وبعد كده عندك الزرار اللي من هنا ده اللي لو دوست عليه ده زرار الشاتر اللي بياخد الصوره، والباب اللي في الظهر ده اللي انت بتفتحه علشان تحط الفيلم اللي هنا، وبعد كده الرقم الصغير اللي هنا اللي بيقول لك فاضل كام صوره في الفيلم اللي عندك، وفتحه صغيره هنا او اللي هي الفيو فايندر اللي بتبص فيها عشان تاخد صوره مش شرط خالص يكون ليها علاقه بالصوره اللي هتطلع لك الحقيقه. وبالبكره اللي عندك هنا تقدر تغير كده انت في مكان منور قوي ولا نص نص ولا اندور ولا اوت دور، وشويه يعني سيتنجز خفيفه قوي كده. وبعد كده عندك من فوق هنا الباب اللي بيطلع الصوره اساسا اللي انت بتصورها، وبتطلع معاك صوره في الاخر شكلها عامل كده بالحجم ده، وعندك جزء ابيض كده مميز جدا في كاميرات بولارويد تكتب فيها بقى التاريخ ولا ذكرى معينه ولا اي حاجه كده يعني عاطفيه في الموضوع. وبعد ما تخلص تصوير بالموديل ده من الكاميرا كل اللي عليك تعمله عشان تقفلها هو انك تزق العدسه دي لجوه، والموضوع تقدر تعتبره بدائي شويه. لكن الحقيقه اللي مش بدائي بقى هو الموديل الثاني اللي من الكاميرات البولارويد اللي معايا النهارده اللي حابب ان انا اكلمك عنه شويه، وهو البولارويد ناو بلس. زي ما انت شايف البولارويد ناو بلس بقى الفورم بتاعتها او الشكل بتاع الكاميرا اقرب للكاميرات القديمه اكتر، يعني تحس ان هم رجعوا بالزمن وادوك تصميم قديم قوي كده زي الستينات والسبعينات. وقتها كانت فعلا كاميرات بولارويد شكلها عامل كده، لكن ما تتخدعش لان الكاميرا دي الحقيقه بتتوصل على ابلكيشن في الموبايل وبلوتوث وحاجات كول قوي كده هقول لك عليها بعد شويه. فلو لفينا في الموديل اللي معايا ده زي ما انت شايف كده قلت لك شكلها قديم قوي كده، هتشيل الغطا بتاع العدسه ده كده من هنا هتلاقي ظهر لك على طول العدسه بتاعه الكاميرا، وجنبها هتلاقي الفيو فايندر اللي انت بتبص منه الناحيه الثانيه في اخر الماسوره دي عشان تشوف الصوره اللي انت عايز تصورها. بعد كده الجزء اللي تحت ده فيه شويه لمبات كده بيكون انديكيشن عن شويه حاجات في الاعدادات بتاعه الكاميرا، وزرار تحت بتدوس عليه لو انت عايز تشغل سيلف تايمر ولا حاجه 10 ثواني او 9 ثواني بالظبط. والناحيه الثانيه هتلاقي الفلاش الكبير اللي بينور وتحته الزرار بتاع الشاتر اللي انت بتدوس عليه عشان تاخد الصوره فعلا. ولو بصيت من الجنب هتلاقي فتحه مايكرو يو اس بي اللي انت بتستخدمها علشان تشحن الكاميرا، ومن تحت هنا في فتحه علشان لو عايز تثبتها على ترايبود مثلا او ستاند، ودي حاجه ما بتكونش موجوده عاده في كاميرات بولارويد بتاعت اليومين دول، لكن دي اضافه يعني لطيفه في الكاميرا دي. ومن قدام هتلاقي هنا كمان الفتحه الكبيره جدا اللي بتطلع الصوره اللي انت هتصورها، اللي لو خدت بالك هتلاقيها اكبر بكتير من اللي موجوده في الكاميرا الثانيه. والحقيقه هم بيعملوا مقاسات واشكال مختلفه من الورق اللي هو بيطبع عليه الصور، وفي حاجات بقى بفريم ابيض ساده وحاجات ثانيه بتكون بقى بفريم عليه رسومات وبتاع، وعلى حسب السيزون اللي انت فيه. انت دلوقتي بقى في وقت عيد الحب في الكريسماس فما اعرفش ايه، بيقعدوا يعملوا شويه حاجات كده يعني روشه شويه. ومن ورا
هنا هتلاقي الماسوره اللي انت زي ما قلت لك بتبص منها علشان تشوف اللي قدام الكاميرا لما تيجي تصور صوره، والناحيه الثانيه هنا هتلاقي الزرار بتاع الباور اللي بتفتح منه الكاميرا، وزرار تاني صغير كده بتتحكم منه في الفلاش، وتحت الزرار ده هتلاقي الدايره السوداء الصغيره اللي هي عباره عن شاشه لما بتفتح الكاميرا كده بتقول لك فاضل كام صوره في الفيلم اللي جوه. واخيرا هتلاقي عندك الودنتين اللي هنا دول اللي هما بيتوصل فيهم الستراب القماش اللي بيجي لو انت عايز تعلقها على رقبتك ولا حاجه عشان ما تقعش. وهتلاقي كمان من الجنب هنا الزرار اللي انت بتدوس عليه عشان تفتح الدرج اللي انت بتبدل منه الافلام بتاعه الكاميرا دي. فزي ما انت شايف علشان تفتحه كده هتدوس وهتلاقي الكاميرا فتحت كانها فتحت بقها كده وتطلع على طول منها الفيلم اللي كان مستخدم قبل كده. وده نفس طبعا المكان اللي انت بتحط فيه الفيلم الجديد بتاعك عشان تاخد 8 صور جداد تستخدمهم في انك تصور اللي انت عايزه من ذكريات ولحظات سعيده. انا اتمنى الحقيقه ان هي تكون سعيده، لان الحقيقه هي لو مش سعيده انت هتبقى ضيعت يعني جزء كبير من المجهود والفلوس اللي انت دفعتها في كاميرا زي الكاميرات دي. وبعد ما خلصنا لفه في الكاميرا دي حابب اقول لك ان هي بيجي معاها برده شنطه كده فيها مجموعه من الفلاتر لو انت عايز تاخد لوك معين كده. والفلاتر دول زي ما انت شايف كده شكلهم، ثانيه واحده، شكلهم كده زي ما انت شايف كده. دي مثلا واحده من الفلاتر اللي هي بتديك الفينيات او انها يعني الاطراف بتاعه الصوره تبقى واخده اللون الاحمر ده زي ما المفروض ان الصوره دي كده فيها الموضوع ده، لكن انا مش حاسس قوي بصراحه. وده فلتر كده هتلاقي فيه شويه خطوط برده علشان تديك يعني افكت معين كده على الصوره. وبرده المفروض ان الصوره دي استخدمت معاها الفلتر اللي وريتهولك ده، بس برده مش حاسس بحاجه قوي. ويعني شويه افكتات تانية كده الاصفر والازرق والبرتقاني وحاجات كده. وزي ما قلت لك الكاميرا دي يعني بتوصل الماضي بالمستقبل شويه، وفي شويه حاجات تكنولوجيه كده، وزي ما قلت لك بتتوصل على ابلكيشن في الموبايل. فكل اللي عليك تعمله ان انت تفتح الكاميرا، بعد كده تفتح الابلكيشن بتاع الموبايل. هتحاول دلوقتي تتوصل بالكاميرا وهي اتوصلت في ثانيه على طول. وعندك بقى شويه تحكمات زي ان انت مثلا تخليها زي ريموت، لو دوست هنا هتصور على طول. عايز تخليها مثلا سيلف تايمر بتتحكم انت عايز بقى التايمر يبقى كام ثانيه بالظبط، وتدوس بعد كده على زرار الشاتر وهتعد الثواني دي. بعد كده عندك حاجه اسمها دبل اكسبوجر، ده كانك بتاخد صورتين في نفس الوقت كده، وتبقى انت واقف في حته في الصوره وتروح تقف في حته تانية وتطلع انت الاثنين في نفس الصوره، بس يعني حاجه معقده شويه في التصوير. بعد كده عندك امكانيه ان انت تتحكم في فتحه العدسه، والحقيقه هي مش فتحه واسعه خالص، يعني عندك من اول اوسع حاجه اف 11 لغايه اف 64. وانت يعني لو فاهم تصوير هتعرف قد ايه فتحه العدسه دي كده تعتبر ضيقه. وعندك اوبشن تاني لو عايز تثبتها على الترايبود، برضو في شويه حاجات كده، والبورتري مود. بعد كده عندك اللايت بينتنج اللي هو تفتح الكشاف بتاع التليفون وتبتدي ترسم حاجه كده، والحاجه دي هتطلع يعني في الصوره كانك راسمها بالنور. يا بص لو دوست كده على طول هينور وابتدي اتحرك، ولو سبته هيطفي. واخر حاجه عندك شويه تحكمات مانيوال كده في انك تتحكم بقى في فتحه العدسه من هنا، وممكن تتحكم في الشاتر سبيد كمان بتاع الكاميرا من هنا، مع شويه تحكمات تاني يعني في الاضاءه والكلام ده كله. بعد ما لففتك بقى في الكاميرا دي كده اللي هي تعتبر واحده من احدث كاميرات بولارويد، تعال اقول لك ليه الكاميرات البولارويد دي تعتبر يعني كاميرات سبيشال شويه كده، او يعني كاميرات ليها يعني مكانه خاصه كده او فريده من نوعها. اول حاجه بتخلي الكاميرا دي مميزه زي ما قلت لك ان كل صوره انت بتصورها دي لازم تكون يعني عامل حسابها وعايزها جدا، وعايز تحتفظ باللحظه او الذكرى دي، لان هي مش صوره كده والسلام. انت عندك فيلم محطوط في الكاميرا ده مش هيطلع لك غير 8 صور وسعره يعتبر غالي جدا، فانت مش هتصور كده وخلاص. وهنتكلم في موضوع الاسعار ده في اخر الفيديو. تاني حاجه بتخليها مميزه جدا هو فكره الحاجه اليدويه القديمه الفيزيكال كده، ان انت تبقى ماسك كاميرا شكلها قديم لو انت غاوي الحاجات القديمه، وتصور وتلاقي الصوره طلعت لك، وتمسك الصوره وتستنى ان هي تنشف او الصوره تظهر فيها. بالمناسبه يعني دي حاجه بتاخد وقت كتير جدا وده من احد العيوب، بس في روح يعني وفايب معينه كده لفكره الكاميرات القديمه اللي بتطلع حاجه كده يدويه، بعيدا بقى خالص عن جو الديجيتال اللي احنا عايشين فيه سواء موبايلات او كاميرات ديجيتال. لكن الكلام ده كله بقى ينقلنا للعيوب بصراحه اللي في الكاميرات دي، وانا شايف انها عيوب كتير قوي بصراحه. اول حاجه ان الموضوع ده ما يعتبرش رخيص، يعني الكاميرا في حد ذاتها الناو بلس اللي معايا دي يعني سعرها حوالي مثلا $150، لكن المشكله الاكبر بتكمن في الصور او في الافلام اللي انت بتحطها في الكاميرا دي عشان تطبع منها الصور بتاعتك. وهتلاقي مثلا الباك اللي فيها 16 صوره ب $27 مثلا، فانت بتتكلم يعني ان الصوره الواحده باكتر من $1.50، وده يعتبر رقم كبير جدا لو قارنته بالصوره اللي ببلاش اللي بتصورها بموبايلك. تاني حاجه بقى ان انت نادرا ما هتاخد صوره شكلها حلو يعني من الكاميرا دي قوي. فزي ما انت شايف كده قعدت احاول اصور نفسي كده شويه، الصوره يا اما هتطلع مظلمه قوي يا اما هتطلع منوره قوي، مثلا زي ما انت شايف كده برضو الموضوع منور، او دي مثلا كنت عند الاهرامات كده وتحس الدنيا فاتحه قوي كده، او يعني اوفر اكسبوزد يعني بلغه التصوير. الموضوع مش سهل انك تظبطه، زي ما انت شايف كده الدنيا يا اما فاتحه قوي يا اما غامقه قوي. وعشان كده قلت لك الصوره اللي هتاخدها ملهاش اي علاقه باللي انت هتشوفه في الفتحه دي، لان الفتحه دي عباره عن ازازه بس معديه النور. فالحقيقه انت عشان تظبط يعني صوره كويس انت محتاج تبقى مذاكر قوي الكاميرا وتعرف بالظبط الاعدادات تتظبط ازاي بناء على ظروف الصوره، عشان يعني تطلع حاجه قابله للاستخدام شويه.
وعيب تاني ان الصوره بعد ما بتصورها بتحتاج تقعد يعني بتاع ربع تلت نص ساعه عشان يا دوبك يعني تبتدي تبين شويه الوان اللي فيها. لكن الحقيقه برضو الصور فيها كده نفحه كده او مود معين، تحس ان الفلاتر اللي هي موجوده اوريدي يعني على انستجرام او على اي ابلكيشن اللي هي بتحاكي الشكل والالوان اللي بيطلع من الكاميرات كده الفيزيكال القديمه اللي زي دي. طب لمين بقى الكاميرا دي؟ الكاميرا دي الحقيقه في وجهه نظري لحد يعني بيقدر جدا يعني التصوير واللحظات وبيحب يعني الحاجات القديمه الانالوج كده وبتاع، ساعتها يعني يمكن يتفهم شويه حاجه زي كده. لكن برضه هرجع واقول لك ان مش سهل خالص انك تطلع صور حلوه، والموضوع مكلف شويه في ان انت تفضل تشتري الافلام بتاعه الصور دي، او بقى حد يعني كولكتور وغاوي يعني يجمع بقى الحاجات الغريبه القديمه كده ويحطها عنده في الرف، ومن حين لاخر بقى يصور بيها كده عشان برضه يحتفظ باللحظات دي بقى في البوم صغير ولا حاجه. لكن مش اكتر من كده بصراحه. قول لي رايك برضه في الكومنتس كده، انت بتحب فكره الكاميرات البولارويد والحاجات القديمه الفيزيكال دي، ولا فاكس بقى خلاص الدنيا كلها اتطورت وبقت ديجيتال؟ احب جدا اعرف رايك في حاجه زي كده. وبس كده، دي كانت كل حاجه حبيت ان انا احكي معاك فيها شويه عن الكاميرات البولارويد عموما والكاميرا الجديده بتاعتهم او الحديثه نسبيا الناو بلس. لو عجبك الفيديو ده تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه، تنساش كمان تتابعني على انستجرام وتيك توك لفيديوهات قصيره لطيفه. ولو عندك اي سؤال في اي حاجه او افكار لفيديوهات حابب تشوفها اكتبها لي في الكومنتس برده وانا هقرا الكومنتات كلها، واشوفك في الفيديوهات الجايه. سلام.